شوكت يعني شلون؟ ان شاء الله قريب. يعني الشهر ان شاء الله؟ نهاية الشهر. نهاية الشهر؟ ان شاء الله. الشهر. ايش قدروا تروح معسكر روسيا؟ اي امجد راح يروح معسكر الروسي ان شاء الله باكر. ان شاء الله دعوه الجميع كلهم موجودين ان شاء الله. از اول فقط درد فقط خوب. ميمي شو قلت ترجع؟ عمي لا تقرا. ترى منا. ارجع منا علينا. انا راح ارجع ان شاء الله. انا يحبوك. اي لا ان شاء الله والله عن قريب يعني امجد انت المفروض تحكي وياهم، انت كابتن فريق. دا احكي وياهم. تقول لهم يعني اللاعب ان شاء الله راح يرجع عن قريب واحنا داعمين له، صح ولا لا؟ ان شاء الله راح يرجع عن قريب واحنا داعمين له. اي بعد احب اسلم على وانا احب اسلم على اهلي. لا. يعني شو اقول لهم؟ يعني هم يدرون انت شو وقت راح ترجع؟ لا ما يدرون، انت تدري قل لهم. لاني شوي لان ال fans مالتك بس. فانزاتك عم غير انت لازم انت تجاوب فانزاتك. راح اجاوبكم ميمي ان شاء الله بدأ مرحلة النهائية ان شاء الله بعد فترة قصيرة يعود الملاعب ان شاء الله. لا اعرف اخون ولا اجافي بس هذا البشر طبعا الغدر دوم. اي والله. تمضي بس ينغرق ما نصح يوم بس هذا البشر طبعا الغدر دوم. بايش بالبيت. وين بالصندوق.